عمرني توقعت غيجي هذا النهار اللي غنقول لكم فيه انا تزوجت بحال هكا. الله عليك، عرس الكتروني. انا من ديما واحد الانسان اللي كيبغي يدير خطه لحياته، ديما باغي ندير خطه ونكون عارف شنو غيوقع من هنا لقدام. عادل مجوج ولا ما مجوجش؟ بزاف غيتصدموا من هذه القصة وغتكون عبره للناس. حيت عادل اتهموا بزاف الناس انه تيتفادى يجاوب على هذا هذه السؤال. الحشومه خرجت من واحد الحاجة اللي هي انه يعلن على الارتباط ديالو رسميا ولا الزواج الا بغيتي تقول. الكبار كيقولنا الازواج كيكونوا مزوجين في السماء قبل من الارض. اش داني كنا خليت حتى الغدا، وعلاش انا نمشي اليوم؟ راه واحد الاحساس واعر.